السلام عليكم اعزائي التلاميذ ومرحبا بكم. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو كود دو لورد دو لونسومبل ار، اي الترتيب في المجموعه ار. هذا لو كود هذا مجموعه من التلاميذ كيلقاو فيه صعوبه. علاش؟ لانهم ما كيفهموش مزيان. غادي نحاول من جهتي انا نبسط لكم هذا الدرس لاقصى درجه باش كلشي خصو يفهم. متفقين؟ وعندنا كبدايه غادي نشوفوا ام تي ديفينيسيون اي ابخي اون فوا كيل بروبريتي مجموعه من الخاصيات، وغادي نشوفوا لي زانترفال دو ار اي مجالات مجموعه ار، وغادي نمروا من بعد لا فالور ابسولي. غادي نشوفوا شنو هي لا فالور ابسولي اي لونكادرومون اللي هو التأطير، يعني شفتو ديجا في الكوليج. غادي نحاولوا دابا رونفورسيوه. وعندنا الفقره الاخيره لي زابروكسيماسيون اللي هما التقريبات، غادي نشوفوهم كذلك. وفي الاخير غادي نشوفوا مجموعه من التمارين باش نخرجوا فاهمين هذا الدرس مزيان. متفقين؟ يلا ونبداو على بركه الله. يلا ونبداو مع لا ديفينيسيون. دابا شنو عندنا في هاد لا ديفينيسيون؟ غادي نشوفوا كومون كومباري دو نومبر، يعني اون فوا نعرف كومون كومباري دو نومبر فاننا غادي نعرف كيفاش غادي نرتبهم. غادي نقول بلي هذا كبر من هذا ولا هذا صغر من هذا. واش واضح؟ عندنا في لا ديفينيسيون سوا ا اي بي دو réels, يعني A ou B appartient à l'ensemble R. Le premier point, on dit que A supérieur ou égal à B si A moins B est positif. يعني باش نقولوا بلي A راها أكبر من وتساوي B، خصنا بالضرورة ملي نحسب ال A moins B يعني الفرق ما بين A و B خصنا نلقاه موجب. واش واضح؟ Le point numéro 2, on dit que A inférieur ou égal à B يعني كنقولوا بلي A راها أصغر من وتساوي B si A moins B est négatif. يعني ملي نحسب الفرق ما بين A و B خصنا نلقاه سالب، تما غادي نقول بلي A راها inférieur ou égal à B. وغادي نعطيكم كوم رابيل pour comparer deux nombres il faut étudier le signe de leur différence. يعني باش نقارن جوج ديال الاعداد خصني ندرس الاشاره ديال الفرق ديالهم كيف كتشوفوا هنا. يعني ان فوا كنشوف شنو هي الاشاره ديال الفرق ديالهم واش بوزيتيف ولا نيجاتيف، بامكاني نكومباري ما بين ا و بي، نقول ا راه اكبر من بي ولا ا اصغر من بي. عندنا مجموعه من الطرق ولكن على الغالب كنستعملوا لا ديفيرونس اونتر ا اي بي. باش نفهموا مزيان عطيتكم انا ان اكزومبل، قلت لكم كومباري لي دو نومبر اللي هما 1 sur 9 et 7 sur 8. وكيف قلت لكم من قبل باش نكومباري دو نومبر il faut étudier le signe de leur différence، يعني ندير بيناتهم الفرق باش نعرف واش هذا اكبر من هذا ولا هذا صغر من هذا. يعني شنو ندير 1 sur 9 يعني اللي خديت هذا ولا هذا، يعني باش ما بديت هي 1 sur 9 moins 7 sur 8. شنو نديرو دابا؟ نوحدو لهم المقام. عندنا 9 fois 8 c'est 72 et 8 moins 63 اللي شحال تعطينا اللي هي moins 55 sur 72. وعندنا moins 55 sur 72 راه عارفينها بلي نيجاتيف. يعني ملي عرفنا بلي لا ديفيرونس اي نيجاتيف بامكاني نقول دو ا bien 1 sur 9 c'est inférieur strictement à 7 sur 8. واش واضح؟ يعني دابا باش نقارن جوج ديال الاعداد درت بيناتهم الفرق، وملي حسبت الفرق شنو لقيتو نيجاتيف. ان فوا كنلقاه نيجاتيف تنقول بلي العدد الاول هذا اللي اختاريتو في الاول راه صغر من العدد الثاني. واش واضح؟ غادي نعطيكم ان اوتر اكزومبل ونشوفوا كيفاش نخدموا. ونشوفوا دابا لو دوزيام اكزومبل comparer x carré plus 1 et 2x avec x appartient à l'ensemble 1. يعني x c'est un réel. يعني كيفاش نكومباري ما بين دو نومبر؟ داكشي اللي قلت لكم في الغابيل. شنو غندير؟ غادي نيتوديي لو سين دو لور ديفيرونس، يعني غادي نشوف الاشاره ديال الفرق ما بين العددين، العدد الاول والعدد الثاني، وندير بيناتهم الفرق ونشوف الاشاره ديالهم واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. نتوما شنو بان لكم هاد لا نومبر؟ واش بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ نخمو شويه. سكم ديجا تكونوا تفكرتوا هاد الكتابه هذه اللي بامكاني نكتبها بشكل اخر، هي x carré moins 2x plus 1. وهذه c'est une identité remarquable. si x moins 1 le taux au carré، وعارفين x moins 1 le taux au carré c'est supérieur ou égal à 0 حيت عندي الكاري يعني راها بوزيتيف. بما انني لقيت انا لا ديفيرونس سي بوزيتيف يعني غادي نقول بلي x carré donc x carré plus 1 يعني ان فوا لقى بوزيتيف غادي نقول x carré plus 1 supérieur ou égal à 2x. واش واضح؟ كيما خديت x من لونسومبل. ونمروا دابا نشوفوا كلكو بروبريتي اللي غادي نحتاجوهم بزاف في التمارين.
soit A, B, C et D 4 réels tels que عندنا A و B و C و D 4 ديال الأعداد الحقيقية بحيث وغادي نشوفوا مجموعة من لي بروبريتي دابا وغادي نشوفوا كأول بروبريتي si A inférieur ou égal à B et B inférieur ou égal à C يمكننا نقولوا بلي A راه inférieur ou égal à C يعني الا لقيت بلي A صغر من B و B صغر من C يمكن نقول بلي A راه صغر من C كنكون كونتر اكزومبل مثلا عندي 3 راه inférieur ou égal à 4 et 4 راه inférieur ou égal à 5 بإمكاني نقول بلي 3 راه inférieur ou égal à 5 واش واضح يلا نشوفوا لو بوين نيميرو 2 غادي ناخدو si A inférieur ou égal à B alors A plus C inférieur ou égal à B plus C يعني اللي كانت عندي A راه أصغر من B يعني بإمكاني نضيف هنايا أي عدد في كلتا الطرفين بدون ما يتغير لي الرمز ديالو مثلا ناخدو كيف قلت لكم من قبل 3 انفيريور ou égal à 4 يعني الا بغيت نزيد نفس العدد هنا ونفس العدد هنا ما غاديش تبدل لي الرمز مثلا 3 بلس 2 وهنا كذلك ندير هنا بلس 2 هي 5 انفيريور ou égal à 6 واضح دابا نزيدو لو بوين نيميرو 3 si A inférieur ou égal à B et C inférieur ou égal à D دابا خديت بلي A صغر من B و C راه صغر من B يلا بإمكاننا نقولو بلي A plus C inférieur ou égal à B plus D يعني بإمكاننا نضيف هاد الطرف مع الطرف وهاد الطرف مع الطرف بدون أي مشكل يعني نعطيكم مثال 2 inférieur ou égal à 3 et 5 inférieur ou égal à 6 بإمكاننا نضيف هاد الطرف مع الطرف شنو تولي سي 2 plus 5 inférieur ou égal à 3 plus 6 donc 7 inférieur ou égal à 9 واش واضح نزيدو le point numéro 4 ناخدو si A inférieur ou égal à B et A supérieur ou égal à 0 يعني دابا 0 راه صغر من A يعني نقول بلي A راه أكبر من 0 واش واضح يعني بإمكاننا نقولو بإمكاننا ندخل عليهم كاري بدون أي مشكل نقول ألوغ بلي A كاري راه inférieur ou égal à B كاري يعني ملي يكون عندي A و B بجوج بيهم بوزيتيف علاش لأن 0 راه صغر من A إلا كان 0 صغر من A فإن الأكبر من 0 باش متفقين حتى B أكبر من 0 في حالة كانوا بجوج بيهم بوزيتيف يعني ملي كنرفع الكاري مكتبدلياش الرمز مثلا خذ معايا شوف 3 اللي هي انفيريور ايكال 4 ملي نرفع الكاري راه غادي يبقى الرمز حنا محافظين عليه اللي هي 9 انفيريور ايكال 6 نزيدو دابا ناخدو العكس سي A inférieur ou égal à B inférieur ou égal à 0 يعني A و B راه بجوج بيهم نيجاتيف alors A carré supérieur ou égal à B carré دابا كتخرب ليا الرمز هادشي امتى ملي كيكونوا A و B بجوج بيهم يعني بجوج بيهم نيجاتيف يعني الا خديت دابا مثلا موان 3 راه انفيريور ايكال à موان 2 موان 3 سي انفيريور ايكال à موان 2 ملي نرفع الكاري هادو عارفينهم راه صغر من الصفر موان 3 انفيريور ايكال à موان 2 اي موان 2 انفيريور ايكال à 0 يعني شنو غادي يوقع لي قلنا الرمز كيتبدل هادشي اللي قلنا في الخاصيه ديالنا غتولي لنا سي موان 3 كاري سيبيريور ايكال à موان 2 كاري سي 9 موان 3 كاري سي 9 اي موان 2 كاري سي 4 هادي شي حاجه معقوله واضح ونشوفوا دابا لو سيزيام بوين سي A inférieur ou égal à B et C supérieur ou égal à 0 خديت بلي A صغر من B و C سي ان نومبر بوزيتيف يعني بإمكاني نقول بلي A فوا C سي inférieur ou égal à B
فوا سي. شنو كتلاحظوا ملي تيكون عندي ان نومبر بوزيتيف بامكاني نضربو في كلتا الطرفين بدون ما يتغير الرمز. واش واضح؟ ناخذ مثال. مثلا عندي انا عندنا 3 سي انفيرو ايكال 5 ياك، وناخذ ان نومبر بوزيتيف مثلا 2. عندنا ان نومبر بوزيتيف غناخذ سي اللي هي 2 بامكاني نضربها في كلتا الطرفين. سي 3 فوا 2 انفيرو ايكال 5 فوا 2، والرمز غنبقاو محافظين عليه 6 انفيرو ايكال 10. واضحه؟ دابا غادي نشوفو si on prend C négatif, si A inférieur ou égal à B, C inférieur ou égal à 0. دابا شنو غادي يوقع ليا؟ غادي يتقلب لينا الرمز، تولي A فوا C supérieur ou égal à B فوا C. Là نعطيو un autre exemple. مثلا 2 c'est inférieur ou égal à 4. غناخدو C اللي هي moins 2. يعني ملي ندير 2 fois moins 2 2 fois moins 2 et 4 fois moins 2 et شحال تعطينا c'est moins 4 et moins 8. وعارفين حنا moins 4 c'est supérieur égal à moins 8. واش واضحه؟ يلا نشوفوا دابا نشوفوا لافون ديرنيير. si c'est A inférieur égal à B et A supérieur à 0 يعني A ou B de réel positif. هذه واضحة. يعني بإمكاني ندخل لاغاسين، حيت ملي كيكون عندي أنا اللي هو بوزيتيف بإمكاني ندخل لاغاسين. هنايا بإمكاني ندخل لاغاسين ومغاديش تقربوا لي كاع الرموز. بإمكاني نقول غاسين دو A سي انفيرور إيكال أ غاسين دو B. واش واضح؟ قلت لكم في حالة كانت عندي A و B دو ريال بوزيتيف، يعني كيف كتشوفوا ملي صفر صغير من A يعني A راه كبر من الصفر، يعني راه بوزيتيف. بإمكاني ندخل لا غاسين دو A سي انفيرور إيكال غاسين دو B. مثلا غادي ناخد 4 سي انفيرور إيكال 9، يعني وعارفين 4 بلي راه سيبيرور 0. يعني هنا بإمكاننا نقولو بلي غاسين دو 4 سي انفيرور إيكال غاسين دو 9، دونك 2 انفيرور إيكال 3. واضح؟ ونشوفو دابا الخاصية الأخيرة. سي A B différent de 0 يعني A fois B différent de 0 et ont le même signe، يعني عندهم نفس الإشارة. دابا شنو قلت لك؟ بلي A fois B différent de 0 يعني حتى شي وحدة فيهم ما كتساوي لنا 0 et وعندهم نفس الإشارة et ont le même signe. كنقول ont le même signe هما عندهم نفس الإشارة، يعني بإمكاني نقول بلي si A inférieur égal à B alors 1 sur A supérieur égal à 1 sur B. خصنا نعقل عليها. يعني دابا شنو كندير؟ لانفيرس، يعني كندير المقلوب. شوف معايا قلنا بلي A فوا B خصها تكون ديفيرون دو 0. ناخذ مثلا A اللي هي شوف اللي هي 2 وناخذ B اللي هي 3. واضح؟ عارفين بلي A فوا B سي ديفيرون دو 0. علاش؟ لأن 2 فوا 3 سي 6 و 6 راه ديفيرون دو 0. يعني بإمكاننا نقولو بلي سي 2 inférieur égal à 3 يعني إلا كانت 2 inférieur égal à 3 alors يعني بلي ندير لانفيرس دو 2 شنو هو المقلوب ديال جوج؟ هو 1 sur 2 غتولي supérieur égal à 1 sur 3. ونمروا دابا نشوفوا لي زانترفال دو لونسومبل R أي مجالات المجموعة R. حاولت في هاد لابارتي هادي نقسمها لكم اون دو، لي زانترفال بورني اي لي زانترفال نون بورني، أي المجالات المحدودة والمجالات الغير محدودة. شنو نحاولوا نديرو؟ غادي نعطيك لونسومبل ديال اكس، يعني اكس غادي تكون محصوره ما بين جوج ديال الاعداد ولا تكون يا اما اكبر من اصغر من عدد، وانت غادي تعطيني انت النوطاسيون ديالها كوم انترفال يعني كمجال. كيفاش غادي نكتبها كمجال؟ ونبداو بلو بروميير انسومبل ديال اكس. سي اكس كومبري اونتر ا اي بي افيك اكس سيبيرور ايكال ا اي اكس انفيرور ايكال ا بي. يعني اون فوا تشوف هاد او ايكال عقل بلي راه خصو يكون عندي انترفال فيرم. يعني كتشوف او ايكال عقل عليها خصك دير ان انترفال فيرم. هاد بي غادي تكون هنا وهاد ا فين تكون هنا. هذا سي ان انترفال فيرمي ا بي. شنو كيتسمى؟ ان انترفال فيرمي دو بورن ا اي بي. المحددات ديالو هما ا و بي. شو واضح؟ في لو دوزيام انسومبل ديال اكس on a x compris entre a et b. Mais maintenant
on a x supérieur strictement à a et x inférieur strictement à b. يعني عندنا أصغر قطعان وهنايا عندنا x أكبر قطعان من ملي تيكون عندي strictement خصنا نعقل عليها سي ان انترفال اوفير. هذاك سي ان انترفال اوفير ا بي دو بورن ا ام. واضح؟ سي ان انترفال اوفير سي ان انترفال fermé. نشوفوا دابا لو troisième ensemble. On a x compris entre a et b avec x inférieur égal à b et x supérieur strictement à a. قلنا une fois que تشوف strictement كتجي مباشرة دير انترفال اوفير. اللي تشوف عندنا او ايغال فيرمي متفقين هنا دو بورن ا اي بي. هذا كيتسمى سي ان انترفال سومي اوفير. سومي اوفير اون ا يعني نصف مفتوح سومي اوفير اون ا. سي ان انترفال سومي اوفير اون ا. بالنسبه لهذا شنو غادي يكون يعني واضح دابا بالنسبه لكم. غادي ندير هنايا بما ان هنا او ايغال هنا اللي غتكون فيرمي وهنايا عندنا ستريكتومون غتكون اوفير وهذا كذلك كيتسمى سومي اوفير اون بي. واش واضح؟ سي ان انترفال سومي اوفير اون بي. نمروا لي انترفال نون بورني. لو بروميير انصومبل سي اكس سيبيريور ايغال ا. دابا اكس سيبيريور ايغال ا شنو هو الانترفال اللي غادي يعطينا؟ هنا كيلقاو التلاميذ مشكل بزاف باش يحدوا الانترفال. يعني غادي نعلمكم هنايا كيفاش تلقاو الانترفال. يعني في البدايه تبقاو تستخدموا نتوما المستقيم هذا من بعد بامكانكم بلا ما تستخدموه. غادي ناخذ هذا البوان ا ديالي اللي هي هنايا. قلت لك بلي اكس راها شنو كتاخذ جميع القيم اللي كبر من ا يعني اكبر من او تساوي ا بما فيها الا. عندنا اكس سيبيرور ايكال ا يعني اكس خصها تكون ادغوات دو ا باش تكون كبر من ا. هذه واضحه يعني اكس باش تكون سيبيرور ايكال ا خص بالضروره تكون اكس ادغوات دو يعني اكس يمكن تكون هنا وهادشي كذلك بما فيها ا لان قالك او ايكال يعني ندخل يعني تا ا داخل يعني كتبدا من الأ حتى لياش حتى البلوس لانفيني حتى الما لا نهاية حتى الزائد ما لا نهاية. يعني ناخذ أي عدد اللي هو كبر من الأ اللي يكون مثني على اليمين يعني إكس كاينة في هاد الانترفال كامل دو أ فيغ بلوس لانفيني ونكتب دو أ يعني كيبدا من الأ حتى بلوس لانفيني. وفي بلوس لانفيني دايما خصنا نقرا عليها سي ان انترفال تيكون عندنا سي ان انترفال اوفير. واش واضحه؟ دابا عندنا اكس سيبيريور ستريكتومون ا. اكس سيبيريور ستريكتومون ا يعني غادي نعاود هنايا غادي ندير هنايا هنا عندنا بلوس لانفيني وعارفين بلي هنايا راه كاينه شنو كاين سي موان لانفيني معروفه موان لانفيني بلوس لانفيني وخدينا الا هي في الوسط تكون عندي سيت ان نومبر. قال لك سي اكس سيبيريور ستريكتومون ا يعني الا كان اكس سيبيريور ا غادي يكون ادغوات دو ا بطبيعه الحال غادي يكون هنا. ولكن هنا قال لك سيبيريور ستريكتومون يعني ما خصوش تكون كتساوي يعني خصني نخرج هاد الا يعني باش كنخرجها كندير ان انترفال اوفير وعندنا الاكس يمكن تاخذ جميع الاعداد اللي كاينين هنا دو ا فير بلوس لانفيني. واش واضح؟ دابا اكس اصغر من او تساوي بي غادي ناخذ هاد البي هذا نديرو في الوسط وقلنا اكس راها انفيريور تنقول انفيريور خصها تكون اغوش. ملي كتكون انفيريور اغوش ملي كتكون سيبيريور تكون ادغوات. قلنا اكس راها انفيريور ا بي يعني غتكون فين اغوش وعندي او ايغال يعني بامكانها يعني اكس راها اصغر من او تساوي بي يعني بامكانها تساوي حتى القيمه ديال بي يعني ندخلو هنا كنشوفو شنو هو هاد الانترفال يعني شنو هو هاد الانترفال اللي عطاتو ليا هاد لونسومبل دو موان لانفيني كيبدا من موان لانفيني يعني ديما كنبدا من اليسار لليمين دو موان لانفيني حتى لو نومبر بي. في موان لانفيني و بلوس لانفيني توجور ان انترفال اوفير. اكس انفيريور ستريكتومون ا بي يعني وليتو كتعرفو اوتوماتيكمون مباشره بامكاني ندير موان لانفيني جوسكا بي افيك بي سي ان انترفال اوفير. une fois que tu trouves égal c'est un intervalle fermé. une fois que tu trouves strictement يعني قطعا c'est un intervalle ouvert. دابا x appartient à l'ensemble R هادي راه سهله خصنا نعقل عليها دائما يعني هادي هي l'ensemble ديالي
moins l'infini jusqu'à plus l'infini. D'abord, la x, la x appartient à l'ensemble R. On va l'ensemble R de moins l'infini vers plus l'infini. يمكن لا تكون هنا يعني الاكس كاينه في هذه المجالات كامله. وشنو هذا المجال كامل؟ هو موان لانفيني بلس لانفيني. يعني يمكن نقول ار شنو هي ار؟ لونسومبل ار خصنا نقرا عليها دو موان لانفيني تال بلس لانفيني. واش واضح؟ ونمروا دابا نشوفوا ان اكزيرسيس اللي من خلاله غادي نفهموا لي زانترفال دو لونسومبل. شنو قلت لك في هذا الاكزيرسيس؟ ريزودر دون ار لي زينيكواسيون سويفون. حل في المجموعه ار المترجحات التاليه. غادي نبداو بلا بروميير ايكواسيون. On a 2x plus 3 supérieur égal à 2. يعني شنو بإمكاني ندير دابا؟ يعني هاد 3 نحولها للطرف الآخر شنو تولي؟ 2x supérieur égal à 2 moins 3. لا تعطينا 2x supérieur égal à moins 1. باش نزولو هاد 2 مليان حيت خصني نخلي غير x. دونك x supérieur égal à moins 1 demi. دابا هادي خصني نكتبها comme un intervalle. هذه l'ensemble des réels. يعني لقيتو عقلين عندنا x supérieur égal à b. يعني كيفاش يمكن لي نكتبها comme un intervalle. وهذه كنت وريتها لكم يعني مباشرة نكتب la solution de cette inéquation غادي تكون c'est moins 1 demi jusqu'à plus l'infini. واش واضح؟ قلت شي الا كنت فاهم انا لي زانترفال دو لونسومبل ار يعني الا كنت فهمت مزيان داكشي اللي درت لكم من قبل يعني فوا تشوف هذه الكتابه بامكانك تحولها لهذا. واش متفقين؟ ونمروا نشوفوا كومون ريزود لا دوزيام انيكواسيون et on peut écrire que 3x moins 1 le tout sur 2 c'est inférieur strictement à 2x plus 1 le tout sur 3. شنو يمكن لي ندير هنايا؟ انا بامكاني نعرف شنو هو لو دينيميناتور كومان يعني المقام الموحد ما بين هذه وهذه اللي هي ولا اللي هو 6 يعني خصني نضرب هنا فوا 3. ملي كنضرب هنا فوا 3 خصني حتى في لو نيميراتور نضرب فوا 3 وهنا ضربت هنا فوا 2 باش تولي ليا 6 حتى هنا خصني نضرب فوا 2 هنا تولي لنا سي 3 فاكتور دو 3x moins 1 le tout sur 2 fois 3 c'est inférieur strictement à 2 facteurs de 2x plus 1 le tout sur 2 fois 3 ou bien 3 fois 2. هادشي علاش باش يكون عندهم لو ميم دينوميناتور وعندنا بامكاننا نسامبليفي به. متفقين؟ هنا كنشوف 2 فوا 3 وهنا 2 فوا 3 بامكاني نسامبليفي. هنا كنشوفوا عندنا 2 fois 3 c'est 6 c'est un nombre positif. Là c'est un nombre positif on a c'est un nombre positif بامكاني نسامبليفي بدون اي مشكل. ولكن الا كان هنايا ان نومبر نيجاتيف وهنا ان نومبر نيجاتيف ملي نجي نسامبليفي خصني نقلب الرمز خصني نتابع ملي كتكون ايكال راه ما كاين حتى شي مشكل. ولكن ملي تيكون الرمز ديال سيبيريور او بيان انفيريور يعني اون فوا ملي نختزل يعني ملي نضرب مثلا نشوف هنا مشات ليا 6 مع 6 ياك سي ان نومبر بوزيتيف يعني الرمز ما غاديش يتبدل. ولكن الا كان ان نومبر نيجاتيف الرمز غادي يتبدل. واضح؟ يلا نكملوا. لا تولي لنا سي 3 fois 3x c'est 9x 3 fois moins 1 c'est moins 3 c'est inférieur strictement à 2 fois 2x c'est 4x 2 fois 1 c'est plus 2. غادي نحاول نجيب هاد 4x لهنا تولي سي 9x moins 4x c'est inférieur strictement à 2 plus 3 moins 3 اللي مشات ليها تولي plus 3. 9x moins 4x c'est 5x 5x inférieur strictement à 5. Donc x inférieur strictement à 5 sur 5 donc x inférieur strictement à 1. دابا لقيت شنو هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون اللي غتكون وقلت لكم اللي كتكون عندنا x inférieur strictement à 1 شنو هو الانترفال اللي يكون عندي سي moins l'infini de moins l'infini jusqu'à 1. شنو هو عندي في هاد الحاله اللي هي ترجع لذاك النوطاسيون اللي درت لكم في الطابلو. الناس اللي ما عرفوش علاش حولت من هذه لهذه نرجع للنوطاسيون وانت تعرف علاش اكس الا كانت انفيرور 1 بامكاني نقول لونسومبل سوليسيون دو سيت انيكواسيون سي موان لانفيني. واش متفقين؟ هكا نكونوا سالينا هاد لا فيديو باش ما نطولش عليكم بزاف. حاولت
نقسم هاد لي 3 بارتي غادي نديرهم في ان فيديو، بالنسبه للاخرين غادي نشوف كي غادي ندير لهم. متفقين؟ يلا حتى نشوفوا ان شاء الله فيديو قادم. تهلاو في راسكم، مع السلامه.